مساء الخير، أنا المرشدة السياحية والنهاردة قصة حياة فنان في دقيقة. فنانتنا النهاردة من نوع مختلف. فنانتنا النهاردة الفنانة الجميلة والكبيرة نجاة علي، الله يرحمها. تاريخ ميلادها 23 مارس 1913. تاريخ وفاتها 26 ديسمبر 1993. توفت عن عمر يناهز 80 سنة. الله يرحمها ويرحم الجميع. اسمها بالكامل نجية علي صيام. مطربة وممثلة مصرية، ولدت في راسكور بمحافظة الدقهلية. اكتشفها الشاعر الكبير حسين حلمي المنستيرلي، واشتركت في أول حفلة على مسرح الأزبكية عام 1929، وكان عندها في الوقت ده 16 سنة. وكانت بدايتها مع السينما من خلال المشاركة بالغناء في فيلم معجزة الحب اللي اتعرض عام 1931، وكانت عندها 18 سنة في الوقت ده. ثم اشتركت في حفل افتتاح الإذاعة المصرية عام 1934، وغنت مع أم كلثوم والموسيقار الكبير محمد عبد الوهاب. وبعدها شاركت بفيلم دموع الحب اللي اتعرض عام 1935. قدمت 11 عمل فني، ومنهم الرجل الثعلب، الشاطر حسن، الكل يغني، الحظ سعيد، حب من السماء، شيء من لا شيء، دموع الحب، معجزة الحب. الله يرحمها لأنها تركت لنا سيرة طيبة نتكلم بيها عنها. ولأن قصة حياة الفنان لا يمكن تكون في دقيقة، وعشان كده استنونا في قصص حياة الفنانين اللي جاية. يا ترى هنتكلم عن مين؟ سلام عليكم.